اطبخ مع ديدو. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفه سهله وخفيفه ما فيهاش بزاف لي زانغريديون، اللي هي الورقه. ان شاء الله الورقه بالتمر ولا لا فوجير، سميتها لا فوجير خاطر علاه راح نصبغ لا بات اونفير. هذه هي. دوك نوري لكم المقادير. هامليك لي زانغريديون تاوعنا، هامليك ما كاش بزاف على كل حال. عندنا كيلو زيت، عندنا كيلو سمن. عمليك الكيلة نتوما تحبوا تكبروا ولا تصغروا على حسب واش راكم حابين لا كونتيتي. كيلة حليب، هايليك. وراني دايره اون بانسيت سيل، قرصه تاع ملح مقبل، وهذه مغرفه تاع قهوه معمره تاع لافاني. هامليك نخلطوهم. هذه سي لاباط ماجيك، ما كاش اللي ما يعرفهاش. هاليك. دوك ندير لها شو كولورون فيغ خاطر حبيت ندير الورقه. نديرو نشوفو. نزيدو لها شويه. هامليك شوفوا لا كولور اللي جاتني انا، شوفوا هايليك. دركا نديرو الفرينه تاعنا ونشوفوا. ما نقدرش نقول لكم شحال باسكو كل فرينه كيفاش. نتوما ديروا شوفوا تجيكم لاباط كي تاع العرايش ولا تاع التشارك. هكا سي الميم برينسيپ. فوالا. وهذه هذا الكاطو كي طيبوه ما تشعلولوش من الفوق، شعلوا غير من التحت وطلعوا كي طيب، طلعوا لا غري الفوق كاع وخلوها تاخذ هذيك اون بتيت كولور دوغي. ما تحمروهاش باش ما تروحلناش هاد لا كولور فيرت. فوالا. هما اصلا هاد لاباط خفيفه ماشي تاع اللي تشد طياب ولا لازم تحمروها ولا. فوالا. نزيدو لها شويه. هايليك شوفوا كاش لميتها. هايليك. هايليك تجيكم كيما تاع العرايش وتاع التشارك وتاع، وتخلوها دوك تريح شويه هكذا. ديروها في بابي فيلم وخلوها تريح. نقلمها لكم. فوالا. خلوها تريح. عندنا هذا لومبورت بياس، عندنا نقاش، وعندنا التمر تاعنا. فوالا. هاوليك التمر تاعنا. ها وجدناه كيما قلت لكم انا ندير فيه نعجنو بالزيت شويه ماشي بزاف، وندير فيه القرنفل والقرفه مرحيين باش يعطوا بالنشابه. هاي ليك. دوك نبداو نديرو الكاطو تاعنا ان شاء الله. هاوديك لاباط تاعنا ريحت، وجدنا النقاش تاعنا ولومبورت بياس تاعنا اللي نقطعو به، ونبداو ان شاء الله بشويه. دوك انا راح نوريكم برك خاطر انا من بعد ندير لهم دي بول هكا باش ما تقعدوش غير تحلوا كاع لاباط وكاع راكم عارفينها كاع هذه باش لاباط ما توليش الاستيك. انا نوري لكم ومن بعد نروح نديرها كاع اون بول. هاي ليك. نورمالمون هذه راهي تلصق، وانا دوك نسيي نعاود نخدمها لكم بلا ما ندير الفرينه. فوالا. كيما يقول لك ليبيسور تاعها ديروها كيما راكو ديروا في العرايش ولا في التشارك. فوالا. هكذا تحطوا
هذاك لو بودان تاع التمر تاعكم في الوسط، فوالا، وتغلقوها. فوالا، كي تغلقوها كديروها كي اللي راكو تجعدوا فيها شويه هكذا. تجيبوا النقاش تاعكم اللي كان راني نحطو في الفرينه، وديروا كل واحد يدير الديسان اللي يحب. انا تبعت زعما الديسان تاع تاع الورده، تاع الورقه بلوتو. وكل واحد يدير واش يحب. فوالا، وتزيدوا لها تخي هكا من الفوق باش en même temps تغلقوا عليها. فوالا، وتحطوها وتدوروها هكا شويه زعما تعطوها لاسبي دون فوي هكذا. فوالا، نزيد لكم وحده. فوالا، راكم تشوفوا نورمالمون راني نخدم بلا فرينه، راني نسيي من البوسيبل تاعي باش ما نديرش الفرينه. تخدموا هكا في ان بلون دو طرافاي هكذا، ولا هذيك لا فو دو سيل باب ولا فوق الرخام. المهم باش ما نزيدوش الفرينه هكذا. ترفدو تغلقوا على الورقه. فوالا، وانتوما ديروا الكبر اللي تحبوا. نغطوه شويه في الفرينه. فوالا، تزيدوا تقرصوها من الفوق. فوالا، هذه هي الورقه تاعنا تاع لا فوجير. وكي طيبوها، كي طيبو تخرج، طيبوها كيما العرايش قلت لكم، من الفوق تكون ابان دوري، ما تشعلوا لهاش، طلعوا سنيوه للفوق. كي طيب طلعوا سنيوه وخلوا هذيك لا فابور تطلع باش لا كولور ما تخبى لكمش. وكي طيبو تخرج، اللي يحب الحلاوه، خاطر الا كون شافين ما درناش السكر في لاباط، اللي يحب الكاطو حلو زعما اون بليس على التمر يعسلها ويدير لها شويه جلد ولا يدبر راسو، ولا بيستاش هنا في الوسط كيما تحبوا، ولا تخلوها سامبل. واللي ما يحبش الحلاوه يديرها ابان سكر غلاس من الفوق باش كي اللي تجي هكا مغبره. هذا ما كان. سينو حبيتو تخلوها هكا خلوها تاني شابه. هاي ديك السنيوه الاولى وجدناها، هاهم اللي تشوفوا شحال شابين. دوك ندخلوهم كيما قلت لكم، كل وحده تعرف الفوق تاعها. طيبوهم طيب تاع العرايش والكعيكعات والتشارك وكاع. ومن بعد كي تخرجوهم كيما قلت لكم، اللي يحب يعسلهم يعسلهم. الا كان العسل بارد هما يكونوا سخونين، الا كانوا هما باردين العسل يكون سخون بون تياد. ولا سينو نديرو شويه سكر غلاس من الفوق. انا لو سكر غلاس كي نحب كي نسوبودغي به الكاطو، ندير الكاطو كي يكون سخون غير يخرج من الفوق سكر غلاس، نحكم فيه اون بانسي ولا دو تاع لا فاني اون بودر، نخلطها وندير من الفوق هكا. هذا ما كان. اللي يحب ياكلهم هكا ياكلهم هكا بصحتكم ان شاء الله. هذيك الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم، شوفوا هايديك اللي سميتها لا فوجير بالتمر. هايديك لاباط ماجيك كاع تعرفوها على كل حال. انا بدلت برك درت لها اون كولور. هذه هي درت لكم انا سكر غلاس، قلت لكم اللي يحب حلاوه اكثر يعسلها. هذه هي، وديروا لها شويه بيستاش من الفوق ولا كيما تحبوا. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، واللي عجباتو يدير ان شاء الله ابوني، يضغط على زر الجرس ان شاء الله باش يجيكم غير جديد. ديروا لي جيم لي كومونتير ان شاء الله، وما تنساوش تبارطاجيوهم في لي جروب باش ان شاء الله نتوما تستفادوا وحنا نستفادوا معاكم. وان شاء الله الى الملتقى في مع وصفه واحده اخرى جديده ان شاء الله، خفيفه وظريفه. وسلام.